واحد جاي على امريكا جديد ما معه مصاري، شو اول شيء لازم يعمله؟ بال 2001 فإلها 21 سنة. 21 سنة وجيت هون على الصفر. $500. $500. وهذا القرض اوتوماتيكلي يعني بدك تحصله لانه عم تاخذ قرض من مصرياتك، والهدف تبعي على عمر 50 يكون عندي مدخول من الريل استيت يغطي 100% من المصروف تبعي. بس لما الواحد بيقدر يستخدم المصريات لهن تعمل له مصاري هو نايم. في كثير منكم بجوز ما يعجبوا هذا الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سلام بطيجي في فيديو جديد. فيديو اليوم هيختلف عن العادة. فيديو اليوم حنشرح لكم معلومات جديد، وعندي ضيف عزيز عنده معلومات كتير أنا صراحة نفسيا استفدت منها، وحخليه يفيدكم بالمعلومات كيف لما تيجوا على أمريكا كيف الحياة وشو الستبس اللي تاخدها عشان تكون من الناس الناجحين. فخلينا نبلش الفيديو بسرعة ما نضيعش أي وقت، خلينا ننطلق. قبل ما نبلش فيديو اليوم بدي أذكركم ضايلة أقل من 10 أيام للمسابقة اللي هي ل 30,000 سبسكرايبرز. معاكم لآخر شهر 8 اللي هو 30/8 عشان تدخلوا بالمسابقة. لازم بس تشتركوا عندي بالقناة على اليوتيوب، فعلوا الجرس، واعملوا لي فولو على الانستغرام، رابط الانستغرام بيكون تحت، واكتبوا على البوست المكتوب عليها 30,000 سبسكرايبرز عندي على الانستغرام، اكتبوا تم او دون، وهيك بتكون دخلت في المسابقة، وان شاء الله تكون واحد من الفائزين. هعمل المسابقة اللي هي $1000 $100 ل10 اشخاص. فانطلقوا، ما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام، سبسكرايب على اليوتيوب، وفعلوا جرس. خلينا نبلش فيديو اليوم وأعرفكم على الشخص اللي جاي عنا اللي حيفيدنا كتير انا وانتو مع بعض. اوكي يا اخوان، اخيرا اجا عنا الزلمه اللي بحكي لكم عنه اللي حيفيدنا انا وانتو اليوم. عرفنا عن حالك، تفضل. اسمي ربيع. ربيع، اهلا وسهلا فيك. احكي لهم من وين انت ربيع؟ انا من لبنان. من لبنان. قديش صار لك في امريكا؟ 22 سنة. وشو النقطة المهمة اللي بدك توصلها للناس اليوم بالفيديو؟ ضروري الواحد يعرف كيف يقدر يتصرف بالمصاري تبعيته، لانه الطريقة اللي تعلمناها ببلادنا مختلفة عن الطريقة اللي مستعمل مصرياتنا هون، فهذه اذا عرفناها بنقدر نوصل لمواصل كتير عالية بهذا البلد. يا جماعة كونوا مستعدين، فيديو اليوم فيه فوائد كتير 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 إلي وإلكم، فخلينا نبلش الفيديو ونستفيد مع بعض. واخيرا حبلش فيديو اليوم. فيديو اليوم انا الصراحه كتير اكسايتد له، في معلومات كتير حتكون مفيده من صاحبي ربيع، هيحكي لنا شغلات كتير. الانستغرام تبعك، احكي له الانستغرام تبعك. رابي شمس، RABISHAMIS. معلومات كتير كتير حتستفيدوا منها يا جماعه، فانا متاكد بعد هذا الفيديو هتروح على الانستغرام عنده وتسالوه، اسالوه كل شيء بخطر على باله. قلت له بدي اياك تساعدهم، اي حدا ببعث لك مسج يسالك سؤال رد عليه واحكي له الجواب. فاول شيء بحب اشكرك انه جيت اليوم معنا، وبشكرك ان ادفانس على المعلومات اللي حتعطيني انا والجماهير اياها. فتفضل، شو بتحب تبلش؟ عرفنا عن حالك، احكي لنا من وين انت، قديش صار لك بامريكا، واشرح لهم شويه خلاصه عن قصتك. قصته حلوه. بال 2001 كنت عايشة قبلها بلبنان. بال 2001 نقلت على هيوستن وبلشت من الصفر. من بعدها تقريبا بسنتين صرت اطلع على شو هو المورجج، وصرت اعرف المعلومات اكثر كيف بقدر انا احصل مورجج لحالي، لانه ما حدا علمني اياها. وبهذه الاكسبيرينس حبيتها للمصلحة كثير وفت فيها بتمعن، وبعدين صفيت سبيشالايزد بكيف بقدر انا اخذ هذا الدين واعمل له بلان لحتى اخلص منه بطريقه ذكيه. ل 18 سنه انا بالمورجج، ولما بديت بالريل استيت لانه الهدف تبعي انه ما نضلنا نشتغل كل عمرنا، فما بدي انا اشتغل كل حياتي. من اول ما بلشت بهذه المصلحه وبلشت اتعلم كيف واحد ياخذ لون ليشتري بيت، الفكره تبعيتي انه كيف انا فيني املك عدد كبير من البيوت لحتى اقدر يجيني كاش فلو شهريا واتقاعد من دون ما يكون عمري مثلا 60 سنه، بركي بقدر اتقاعد على عمر اصغر. فاول خطوه عملتها هو اول بيت لما اشتريته كان بدي صمد مصاري للداون بيمنت، وكانت صعبه اني اقدر صمد مصاري للداون بيمنت، ففتحت اكاونت هو 401k اكاونت. 401k صحيح. هلا خلينا نشرح لهم على السريع، اعطيهم خلاصه على السريع. هلا اول شيء بدي احكي لكم كم من نقطه على السريع. رابع بعمل مورجج لون. مورجج لون اللي هي القروض للبيوت، مخصصه بس للبيوت. انا كنت اعمل قروض للسيارات وبعمل قروض للبيوت. في كتير منكم بجوز ما يعجبوا هذا الكلام، بس شوفوا بامريكا يعني شو بدي احكي لكم، كل
معظم 90% انت بتتعامل مع عرب كتير صح؟ قديش بتحكي نسبة العرب من امريكا اللي بيشتروا بقرض بيت؟ مش كاش، قرض، باخذوا قرض. عشان قديش نسبة من الناس اللي بتحكي بيجوا امريكا عرب ومسلمين؟ عشان كتير عندي متابعين بجوز يحكوا لك لا احنا ما بناخذ قروض. هون بامريكا الوضع بيختلف شوي يا جماعة، اشرح لهم على هاي النقطة. اذا واحد ما معه ورثة $300,000 $400,000 بده يضطر ياخذ قرض لحتى يشتري. فمعظم العالم العرب بياخذوا قرض لحتى يقدروا يشتروا بيت. وفي خلاف على موضوع الدين، هل يا ترى انا فيني اشتري بيت للانفستمنت ولا لا؟ في قروض لا ربا، بس كمان فيها كتير كويشن مارك انه هل يا ترى هي فعلا لا ربا. بس بشكل عام ما فينا نملك بيت اذا ما قدرنا ناخذ قرض، اذا ما معنا كاش. وكثير عالم ما خلق معظم الناس مزبوط، ومعظم الناس اللي بيجوا امريكا العرب المسلمين ما معاهم 200-300 الف. فشوفوا هذا الفيديو انا زي ما قلت لكم القناه تبعتي عشان افيد الناس واعرفكم كيف ممكن تكون الامور مسهله لك بامريكا. فاذا انت ضد القروض على الاخر انسى هذا الفيديو. اذا حابب تتعلم كيف ممكن تيجي على امريكا وحتى لو ما معك مصاري ممكن تشتري بيت وتستفيد وتصير عندك بيوت، انه يصير عندك ثروه كبيره. صحيح. مزبوط. صحيح. فاليوم حيشرح لنا كل هاي الامور زي ما حكى لكم. البيت، اول بيت، خلينا نبلش باول بيت. واحد جاي على امريكا جديد ما معه مصاري، شو اول شيء لازم يعمله؟ اول شغله عملتها بدي الاقي طريقه كيف ضب مصاري. انا من الاشخاص اللي اذا المصاري الي قادر اوصلها للاسف حاصرفها. ففتحت نوع اكاونت اسمه 401k. شو ال 401k؟ ال 401k هو يعتبر للريتايرمنت. حلو. واذا واحد بيشتغل بشركه ال 401k بتكون احدى الاوبشنز له. حلو. فمسموح له الواحد يحط لحديت ال 9800 بالسنه بهذا ال 401k، والشركه اللي بيشتغل فيها بيقدروا يعملوا كونتريبيوشن. هو مش شرط بس اوبشن انه قديش انت حاطط بنعطيك نص هذا المبلغ. بس عشان عامل اكاونت. صحيح. واو. هو جزء من الانكم تبعه. وللاسف معظم العرب بلاحظ ما بينتبهوا لهذا الموضوع. لنقول واحد مهندس بيشتغل بشركه مبسوط انه هو عم بيعمل نقول 9000 بالشهر، بس مضيع على حاله مبلغ لانه ما عامل 401k والشركه تبعيته عارضين عليه. انا واحد منهم. انا اول ما بلشت اول شغل اشتغلته ما كان عندي 401k. ثاني شغل ما كان، ثالث شغل بلشت فتحت اكاونت 401k. ومن يوميتها الصراحه زي الكلام بحكي لكم اياه كانه بحكي، انا اول مره بنحكي بهذا الموضوع انا وياه، بس كانه بحكي عني. فتفضل كمل موضوع ال 401k. فعبر ال 401k صرت احط نسبه قليله من الانكم تبعي بالشهر. يعني انا الحسبه تبعيتي انه اذا قادر اعيش على 2005 يمكن فيني اعيش على 2200. فهالجزء الصغير اللي عم بحطه على جنب بدي اتحمله لانه عم يحقق لي حلم كبير بحياتي. حلو. من بعدها بسنتين هذا المبلغ نمي، صفى عندي تقريبا بوقتها كانوا شي 16,000. حلو. انا سحبت نصهم لهيدول. بحق لك تاخذ قرض ل 50% من ال 401k تبعيتك لحديت ال $50,000 ومن دون ما تدفع بينالتي للIRS وما في تاكس عليها، لانه انت عم تاخذ قرض ما عم تسحب المصاري. وهذا القرض اوتوماتيكلي يعني بدك تحصله لانه عم تاخذ قرض من مصرياتك. الفايده اللي عم تدفعها على ال 401k لون عم تدفعها لحالك. فوين وين سيتويشن، يعني ربحان بكل الطرق. لما سحبت انا نص المصريات طلعوا تقريبا شيء بوقتها كانوا 8000 وشوي، وكان معي $2000 زياده. فالمبلغ اللي كان معي هو 10,000 فقط. حطيته دفعه اولى على بيت، بوقتها كان البيوت حقها 110,000. فال 10,000 تقريبا اللي معي قدوني لحط دفعه اولى 3.5% والكلوزنج كوست تبعولي. حلو. فبهالطريقه انا اشتريت اول بيت. اول بيت ب $10,000 بس. صحيح. واو. والقرض اللي اخذته من ال 401k شديت على حالي لحتى ارجع سده بخلال سنه، مع انه بحق لك يمكن لمده 15 سنه تسده لما عم تستعمل هذا القرض للريل استيت. هذا البيت نفسه ارتفع سعره مع الزمن مثل كثير بيوت موجوده بامريكا او بهيوستن. النهار للي وصل سعره لل 260,000 بعته. واو، يعني طلع 150,000. صحيح. قديش اخذ وقت؟ اخذ تقريبا 10 سنين. 10 سنين. ب10 سنين ارتفع 150,000. صحيح. ما شاء الله. بهيدي الفتره يعني على السنة الخامسة اللي كنت أنا ساكن فيه لهالبيت كنت كمان عم بحط مصاري بال 401k وصفى زي الحصالة. يعني ال 401k يا جماعة زي الحصالة، زي ما تقولوا حصالة تنسى عنها. مصاري بتنضب
وبعدين بتلاقيها بعدين. صحيح. اوكي. لما اجت السنة الخامسة وحسيت هذا البيت صغير علي، كمان رحت سحبت 25,000 من الفرو 1K بنفس الطريقة، اخذت قرض وسديته بسنة واحدة ورحت اشتريت بيت ب $415,000 بوقتها. حلو. بهذا المبلغ. حلو. والبيت للي كان عندي أجرته ما بعته. فالحلو بالموضوع انه ما انا عم بدفع حقه لاخر 5 سنين، خلص المستأجر بيدفعه ومغطى كل المصروف، ما بحس انه فيها اي خطورة او وجع راس لانه نقيت المستأجر المناسب للبيت تبعي. وبأي وقت بدك تبيعه اللي ضايل عليه وقديش تقدر تبيعه تاخذ منه يعني المصاري منيح. صحيح. فرق. ففي كتير ناس منا عارفانة انه اذا بتاخذ مورجج بحق لك تاخذ مورجج تاني قبل ما تسد الاولاني. العرب يمكن بالشرق الاوسط ما معطوهم هيدي الاوبشن انه اذا انت اخذ قرض ما فيك تاخذ قرض تاني على بيت، يمكن بدك تسد الاولاني. بس هون بحق لك تاخذ 10 زائد بيتك، بحق لك تاخذ 11 مورجج. واو. اذا انت عم بتاجرهم هيدول والاجار تبعهم عم بيغطي مصروفهم، طالما معك الداون بيمنت فيك تضلك عم بتضيف وعم بتضيف. ما شاء الله. فتخيل انت اشتريت 10 بيوت بقيمة لنقول $300,000 وعم يرتفع سعرهم 5% بالسنة. عم نحكي نحن تقريبا $3 مليون بيوت وعم بيرتفع سعرهم $150,000 بالسنة. واو. يعني غير انه المدخول اللي عم بعمله بالشغل تبعي، في عندي مدخول عم بيصير انا ونايم اللي هو ارتفاع اسعار البيوت مع الزمن. حلو. فهون انا بلشت بشراء اول بيت وثاني بيت. رجعنا من بعدها اهليتي اجى وقت نقلوا على امريكا. حلو. وقالوا لي بيتنا بلبنان بدنا نبيعه وبدنا نجيب 150,000 نشتري فيه بيت واحد. قلت لهم انا بدي اشتري لكم بيت بس بدل ما نحن ندفع الدفعة تبعيته وحقه بدنا المستأجرين يدفعوا لنا حقه للبيت تبعكم. حلو. اخذت انا 150,000 وقسمتهم على 4. كل جزء من هيدول حطيتهم دفعة أولى على بيت، 3 مأجرين، وللي عم يفضل من الأجار تبعهم عم يغطي بيت أهليتي. واو. بدل ما اشتري بيت واحد ب150 واهلك ما شاء الله يعني بس بكون عائلتهم زي البلاد اللي احنا متعودين عليها. صحيح. ندفع كاش وخلص بيت واحد. بس لما فرجعتهم الأرقام وضحت القصة. فأنا بدي أشرح لك شغلة، إذا أنت ما عندك مورجج هل يا ترى ما عندك ضريبة البيت؟ لا عندك. هل يا ترى ما عندك كهرباء مصروف وأكل وشرب؟ عليه. المصروف ما بيخلص لأنه أنت بيتك مدفوع حقه بهذا البلد. مزبوط. يمكن ببلادنا $200-300 بتقدر تدبر حالك وتعيش، بس هون كل اللي موفره 150,000 بتساوي $750 دفعة المورجج. فإذا أنت شلت $750 من مصروفك الحالي اليوم حتعيش حياتك من دون مدخول؟ لا. صحيح. فهذه هي $750 يا جماعة ما بيسووا لكم شيء. أجار شقة أكثر من $750. صحيح. فبدل ما أملك بيت ب150 ملكت 4 ب600,000، وهدول كمان لما ارتفع سعرهم بلشت بيع منهم وروح اشتري وير هاوس وكوميرشال ريل استيت وبيوت أكثر، لأنه لما يرتفع سعر البيت بيصفي عندك شيء اسمه إيكويتي، والإيكويتي هو الفرق بين قديش قيمته وقد القرض تبعه. حلو. فلنقول أنت قيمته 300,000 بحق لك تاخذ على البيت اللي ساكن فيه 80% من هذا المبلغ، وبترجع قد ايه عليك القرض بتسده والباقي لإلك. اوكي، يعني لنقول نحن الموضوع بجوز احكي معاه بس نخلص هذا في عندي بيت انا شاري بيت بحكي معك في الموضوع بس نخلص. خلينا نشوف. الايكويتي كثير بتساعد من انه واحد يشتري بيت اضافي. حلو. او بيقدر واحد لنقول عنده الواحد ديون اخرى والفايده تبعيتها عاليه، لنقول في دفعه سياره $500 وكريدت كاردز، في ستودنت لون، في كثير ديون الواحد بيضطر ياخذها لحتى يعيش حياته هون. لما هالبيت عمل مصاري فيك تسحب المصاري منهم تسد هدول الديون كلياتها، ودفعتك الشهريه بدل ما تكون نقول 2000 بين السيارات والكريدت كارد والبيت بتصفي يمكن $1,200 لانه ما بقى عندك ديون اخرى. خلص بتصير كله وان بايمنت. صحيح. حلو. فالريل استيت هو ما بس مسكن، هو وسيله لانه واحد يحقق احلام كبير بحياته. في عالم انا بالماضي ساعدتها يشتروا بيت ورجعوا بعدها بكم سنه سحبوا مصاري منه للبيت راحوا فتحوا مطعم.
يعني بيقدر الواحد يفتح بزنس، بتحرك عنده فريدوم كتير. صحيح، بصفي في عنده اوبشن كتير، لانه عنده شغله عم تعمل له مصاري هو ونايم. للي نحن بنعرفه الطريقه اللي نعمل فيها مصاري بدنا نعطي وقتنا لندخل. بس لما الواحد بيقدر يستخدم المصريات لهن تعمل له مصاري هو ونايم، يعني ما عندك 24 ساعة بقى بالنهار، عندك 100 ساعة بالنهار، لأنه هدول فيك تكررهم. المصاري عم بتطلع لك مصاري. صحيح، مظبوط. حاليا عندي 5 بيوت 5 بيوت و1 كوميرشال ريل استيت. شو الكوميرشال؟ شو وير هاوس مع اوفيس ومأجر. زي هيك يعني، زي هاي، زي الرويال. صحيح. ما شاء الله، يعني عنده 5 بيوت وكوميرشال وير هاوس. جيت على امريكا قبل كم سنه؟ بال 2001، فإلها 21 سنة. 21 سنه وجيت هون على الصفر. $500. $500 يعني ب 20 سنه جيت على امريكا ب $500، وهلا ما شاء الله 5 بيوت وواحد وير هاوس. صحيح، ما شاء الله ما شاء الله. يعني حتى لو بناخذ ال 150,000 اللي جبناهم من بيعة البيت بلبنان، إذا بنشيلها من الحسبة للي أنا شاريهم من ال 10,000 اللي بلشتها بال 401k من زمان، هدول لحالهم اشتروا لي 3 بيوت والوير هاوس. طب بدي اسالك سؤال. هلا انا معظم المشاهدين عندي مثلا شباب صغار، اوكي، معاهم يعني $500 $1,000 وحابين يجوا على امريكا. شو بتنصحهم يعملوا اول ما يجوا على امريكا عشان مثلا ب10 سنين يكونوا عندهم 2 3؟ ممكن هذا الكلام يصير ولا مش ممكن؟ بلا، لانه عملناها نحن. صحيح، مزبوط. لما نحن بدنا نعطي قرض بدنا نطلع على الكريدت هيستوري، بدنا نطلع على الانكم، واذا عايز داون بيمنت بدنا نشوف من وين جايين الداون بيمنت. يعني 3 أشياء عشان تاخذ قرض. صحيح، اللي هو الكريدت تبعك، يكون معك الداون بيمنت. قديش داون بيمنت؟ يعني مثلا بيت حقه 500,000، قديش بدي اكون محوش اعطيك عشان تعطيني قرض على هذا البيت؟ مينيموم 3%، 15,000. 15,000 التسجيل والكلوزنج بكلفه لنقول شيء 8,000. يعني 20 بين 20 و 25,000 لحتى واحد يقدر يشتري بيت. اوكي، يعني هلا اذا واحد معاه 22,000 وعنده اجى على امريكا وقعد هون مثلا 3 سنين وبدفع كل فواتيره اون تايم وكل شيء، البيمنتس عنده ولا مره تاخر، يكون عنده جود كريدت، الانكم انه يكون عنده دخل، انه يبين انه بيقدر يدفع حق فالدخل تبعه. الدخل هون بيختلف حسب نوع العمل، ان كان صاحب عمل ولا كان W2. هل يا ترى كوميشن W2؟ في شيء اسمه variable income، يعني مثلا تراك بتغير بكل اسبوع الانكم تبعه مختلف. فمن هيك اوقات بنضطر نطلع على سنتين لحتى نشوف قد ايه المعدل تبع المدخول الشهري. حلو. نحسب 45% من هيدا الرقم بده يغطي دفعة البيت، واذا في اي ديون اخرى، سيارة او اي كريدت كارد. المفضل انه الواحد ما يكون عنده ديون لما عم يشتري بيت. يعني لازم الواحد يعمل برايورتيز. انا بدي اشتري بيتي قبل ما اشتري سيارة براند نيو. يمكن يضطر يشتري سيارة رخيصة كاش حاليا لحتى يقدر ياخذ هالخطوة الأولى إنه يقدر يشتري بيت. البيت أهم من السيارة بكثير، خاصة بأمريكا. مظبوط. والسيارة بأي وقت ممكن واحد يروح على الديلر شيب ويشتري سيارة. صحيح. مش هالشيء الواو. بس البيت معظم الأمريكان، حتى الأمريكان اللي هون من هون بتلاقيهم ما عندهم بيوت. صحيح. شو ليش معظمهم هيك؟ المعلومات تبع الفاينانس بلاحظ إنه منا كتير واضحة لمعظم العالم. يعني ما بحب اقول انه في كونسبيرسي، بس اللي اتضح لي انه البنوك مش مفتحين، عيونهم مش مفتحه على الامور، مشغولين بالهموم اليوميه، ما قادرين يطلعوا لقدام. فالنعمه اللي عنا اياها بامريكا هو انه نحن قادرين نعمل بلان ل10 سنين ولا 20 سنه. ما احنا ما معلمينا نحن، لانه ما فينا مثلا بلبنان نعمل بلان على 20 سنه وبكره بتبلش الحرب وبتغير البلان تبعنا، بكره بيصير في امور سياسيه بتغير البلان تبعنا. فتاقلمنا انه نحن ما يكون عندنا طموح كبير للمستقبل. احنا اهم شيء عندنا لما نيجي من بلاد بدي ادفع البيت واسده وخلص، هيك صرت بعقليتنا انه هيك خلص هيك عايش حياتي. بس الكلام الصح انه بامريكا هذا الكلام ما بمشي. هذا الكلام زي ما بحكي لكم ربيع، لازم تكون عندك بلان. لازم حكيت لكم انا اياها بالهيك فيديوهات كثير عندي. لازم يكون عندك بلان وشو بدك
تعمل مثلا كل سنتين، كل 3 سنين، كل 5 سنين، يكون عندك جول. بس انه تحكي لي بس بدي اسد البيت، هذا مش جول، ولا حتوصل مكان. خلص هتسده، هتقعد وما معك مصاري تصرف للمصاريف العادية اليومية، صح؟ فالسبب انه اذا واحد سده للبيت بوقت قصير بينضر، هو انه عم بلاحظ العالم بتركز انه يسدوا المورجج تبعهم بسرعة، بيرجعوا لما بدهم يروحوا يفتحوا بزنس بيجيبوا شريك معهم بفوتوه 50% من المربح. طب انت كان معك كاش ومشان توفر 4% فايدة للمورجج رحت جبت واحد دفعت له 50% من المربح تبعك. 50 ولا 5 ولا مزبوط مزبوط. لا مزبوط. هيدي شغله. الشغله الثانيه لما ما عم نطلع لقدام، يعني ما عم نعمل بلان لعمر 65 و55 و45، للي عم بيصير مع العالم عم بيروحوا بيسدوا المورجج بسرعه، بيرجعوا بدهم يضطروا يا اما يتدينوا بفايده اعلى، او بدهم يوصلوا لمرحله على عمر 65 مثل ما شرحت لك ما عندهم دفعه مورجج بس في عندهم مصاريف اخرى بحياتهم. طب اذا واحد ما عنده دفعه 750 ما انحلت المشكله تبعيته. مظبوط. وهون السوشيال سيكوريتي انكم ما بيأدي، بيطلع له الواحد $700 بالسنه بالشهر اللي هو التقاعد من الحكومه هون. صحيح. يا ولا شيء، التقاعد هون يعني ما بدفعوا لك شيء. فلما انا اطلع على الفايل لنقول حدا عنده انكم من التقاعد، هذا التقاعد عم شوفه عم يجي من اكثر من مكان، عم بيجي من السوشيال سيكوريتي، وهو منه بس من الحكومه، انت عم تدفع الضرائب تبعولها، يعني هون من مصرياتك اللي دفعتهم كل عمرك عم بس عم برجعوا لك عم بيجيهم مصاري من الريتايرمنت اكاونتس مثل ال 401k والاي ار اي، في انفستمنت اكاونتس. انفستمنت اكاونتس كثير عالم تسالني شو معناتها هاي، مثل التشيكينج اكاونت والسيفنج اكاونت، في اكاونتس معموله لحتى تعطيك مردود اعلى على مصرياتك بين 7 و 12%. كيف تطلع 7 ل 12%؟ ايش مش بيستخدموا هالمصاري بيشتروا اسهم فيها ولا كيف بالضبط؟ بيشتروا اسهم يعني الشغل. صحيح. تجاره. صحيح. اوكي. فالاسهم هيدول في ناس بيقولوا طب انا هيدي فيها مخاطره، ما ضروري يكون فيها مخاطره. في اسهم بيكون المخاطره تبعها واطي وبيكون المربح تبعها ما كثير عالي، فبتلاقي عم تعمل مربح صغير كل شهر او كل سنه بس مطلع مربح، بس على مد السنين بصفي هذا المبلغ بيتضخم. صحيح. لانه اوقات بتعلى 22%، اوقات بتنزل 15%، بس اذا بنطلع على 20 سنه بنلاقي هذا الجراف هيك عم بيعلى، قيمه المصاري عم تعلى. مزبوط. وفي ناس بيقولوا هل يا ترى ضروري تعلى؟ اكيد، لانه إذا بتطلع بكلفة أي شيء من 30 سنة حيكون يمكن أقل من نص الكلفة تبعيت اليوم. إن كان قد إيه كانت السيارة، امبارح شفت على جوجل حاطين بال 1980 المرسيدس كان حقها $7000. واو. فقيمة المصاري بتعلى مع الزمن، بتقل، فهذا اسمه التضخم المالي. المصاري لما عم تحطها باكاونت مثل الانفستمنت وعم تعلى بمعدل 12% بالسنه، عم بتحارب انت هذا التضخم المالي، للي اذا حطيت انت 20,000 بالجارور بعد 20 سنه بتفتح الجارور قد ايه هذا المبلغ حيكون هو ذاته، بس عيبته ال 20,000 ما بقى حتشتري لك مرسيدس. فهذا المبدا انه انت بدك تحط مصرياتك بمكان يطلع عم بينمى مع التضخم المالي اللي موجود بدون ما ياخذ وقت. صحيح. حلو. من احلى الاشياء اللي تعلمتها هو اني اعمل بلان لحياتي. حلو. يعني مش بس اعمل بلان للسنه الجاي وال5 سنين، لا، كتبت انا قبل ما اموت لازم انا اعمل هيك، وللي هو اقدر اعيش مع عائلتي ببيت قريب لنهر واتمتع بالطبيعه لانه بحب الطبيعه كثير. حلو. والهدف تبعي على عمر 50 يكون عندي مدخول من الريل استيت بغطي 100% من المصروف تبعي. حلو. وهيدي المرحله ما بقى عندي انا قلق من وين بدي اجيب المصاري لحتى اقدر اعيش. لما اوصل لهيدي المرحله بدي اعمل مدرسه لعلم كل العالم كيف يوصلوا لهيدي المرحله. أنا بالعربي ولا بالانجليزي؟ بالعربي. انا حلمي انه نحن العرب يكون عندنا الثقافه للي الشعوب الاخرى اللي موجوده بامريكا عندها اياها. اذا نحن عم نسوق من منطقه كيتي هون بهيوستن لسيلي، 70% من الاراضي اللي موجوده بيملكها الشعب الصيني، وهذا الحقيقه. طب نحن ما ناقصنا اي شيء من انه ما نعمل هذا الهدف غير انه المعلومات.
فانا هذا هو الشغف تبعي، انه اعلم اكبر عدد من العالم اللي موجودين بامريكا وبرات امريكا كيف يكون عندهم التفكير انه نحن بدنا نبذل الانكم تبعنا بشيء، حتى لو بدك تشتغل لاخر يوم بحياتك. يعني انا ما قلت لك بدي اوقف على عمر 50، قلت لك بدي اعمل شيء اكبر من هيك. ما هيك بس انه تحقق الاشياء، معظم الاشياء اللي بدك اياها بعمر 50. صحيح. حلو. صحيح. يعني بالعربي بدك بس توصل عمر 50 اذا حققت الاشياء اللي بدك اياها بدك تعمل زي مركز تعليمي للعرب. حتدخل امريكان ولا عرب بس ولا كله ميكس؟ لما عم بحكي بالعربي العرب عم بيقدروا يعملوا كونكشن للموضوع، الامريكان ما حيفهموها بنفس المبدا، لانه ما اجوا من الشرق الاوسط مثل ما نحن جينا من الشرق الاوسط. عقليتنا هنيك بالمعامله بالمصاري مختلفه، فاذا انا بعرف كيف عقليتنا وبعرف كيف شو الغلط بالعقليه تبعيتنا بالتصرف بالمصاري، سد ديونك بسرعه وروح جيب بارتنر بالشركه، فهيدي العقليات اللي للاسف عم بتاخرنا من انه نقدر نملك 70% من الاراضي اللي حوالينا. الارقام كثير واضحه، لما الواحد بس يفتح عيونه ويقول خليني اسمع لربيع شو عم بيحكي وشوف الارقام شو عم بيكتبها، 1 زائد 1 ما في 2 يتجادلوا عليها، الجواب تبعها 2. فلما الواحد يقعد يحسب اوكي كيف وصل لاول 10,000 تحسبها 100 وصلوا. فالارقام واضحه، لما الواحد يفتح عيونه ويقول انا ناوي اتعلم شو كيف هيدي بدها تصير وناوي ضحي وشد على حالي لحتى اخطي اول خطوه وضلني عم بخطي الخطوات يوميا وشهريا لحتى لما يصير عمر 50 اقدر اوصل لهيدي المواصيل. لانه ما في شيء بيصير بسرعه، بس بدها يصفي الديسبلين، يعني الواحد بيعملها يوميا عشان يوصل. صحيح. كل هذا الكلام اللي بتحكيه الموتيفيشن كله حكيت لهم اياه، كله هذا الكلام وصلت لهم هاي الصوره، وهيو دليل. هذا الكلام ما حكينا فيه قبل ما صورتها. هيو بحكي لكم نفس الكلام اللي بحكي لكم اياه يا جماعه. والزلمه بحكي لكم لما يوصل عمره 50 سنه بده يعمل مدرسه لكل واحد فيكم لما تيجوا على امريكا. يعني انا الصراحه انا لو جاي على امريكا وقابلت شخص زيك كان وفر علي وقت كتير، مع اني انا يعني فتحت عيني على الشغلات هاي بسرعه. بس اي ثينك لو مثلا شخص زيك كان عامل بروجرام كان دخلت فيه وكان تعلمت هاي الشغلات بجزء نص الوقت. فان شاء الله توصل لهدفك، وان شاء الله بتفتح المركز العربي وانا وراك، حاول ادعمك قد ما بقدر. ونخلينا نحكي له روحوا عنده على الانستغرام، وقفوا الفيديو روحوا عنده على الانستغرام هلا واحكوا له اوصل للهدف تبعك باسرع وقت عشان يفتح لكم مركز تعليمي عربي. الامريكان نفسهم هالمعلومات بحكي لكم اياها ما بيعرفوها. انا اصحابي امريكان في كثير منهم ما بيعرفوا هاي الشغلات، مولودين هون وطول حياتهم هون. خلينا نروح على الانستغرام، روحوا عنده على الانستغرام وادعموه واحكوا له افتح يا ربيع، افتح المدرسه باسرع وقت، خلينا نتعلم. واذا بدهم اليوم يتعلموا يسالوني، يعني اذا حدا بيجي بيقول لي علمني، يعني هلا اي واحد من عندي يبعث لك مسج على الانستغرام حتنساه اكيد، هتشرجه؟ لا بلاش. صحيح، وعد اكيد. جماعه روحوا على الانستغرام واستفيدوا منه، الزلمه عنده معلومات كتير. فاذا حابين هذا الفيديو اعملوا لايك، واذا وصلنا كم من لايك تعمل لهم بارت 2. كم من لايك بدنا؟ يعني لايك على الفيديو هذا كم من لايك بدنا؟ انت قال لي كم لايك لازم يكون؟ انا بقول 10,000. اوكي 10,000 لايك بنعمل لكم بارت 2. اتركوا تعليق تحت شو الاسئله اللي عندكم اياها، وان شاء الله بنعمل لكم فيديو ثاني. بشوفكم بالفيديو الجاي، وما تنسوا المسابقه اللي هي 30,000 سبسكرايبر. بشوفكم بالفيديو الجاي. السلام عليكم. السلام عليكم.